مرحبا، معكم فاتنة. اليوم رح لكم كيف تعملوا أطيب طريقة للذرة المسلوقة الحب. لازم تجربوا هاي الوصفة وإن شاء الله تطلع ترند زي ما أنا حابة، لأنه الوصفة كتير زاكية. في طنجرة رح نضيف معلقتين من الزبدة، بنسيحهم كتير منيح، بعدين بنضيف عليهم راس تومة مقطع صغير وبنقلبها مع بعض حتى يصير لون التومة ذهبي. بعد ما يصير اللون ذهبي وتطلع ريحة التومة، رح نضيف نص كاسة من الكزبرة المقطع صغير وبنقلبها مع التومة كتير منيح. بعد هيك رح نضيف عليها الذرة اللي سلقناها. لازم تسلقوها بمعلقة سكر، هاي الخطوة كتير مهمة حتى تعطي النكهة الحلوة للذرة، وبتقلبوها مع بعض كتير منيح بالكزبرة والتومة. بعد هيك رح نضيف معلقة من البابريكا، رح نضيف معلقة من بودرة الثوم، ورشة من الفلفل الأسود، ورشة من الملح، ونقلبهم مع بعض كتير منيح حتى تاخد الذرة كل النكهات والبهارات اللي ضفناها. بعد هيك رح نضيف عليها عصير ليمونة، لأنه الليمون بيعزز نكهات البهارات اللي ضفناها، وبتعطي هيك يعني كيك بسيطة للذرة. الوصفة كتير طيبة وزاكية، لازم تجربوها. وهيك صارت الوصفة جاهزة، بتقدموها بطبق التقديم، بتحطوا عليها رشة من الكزبرة الخضراء، وهيك صارت جاهزة. إن شاء الله تكون عجبتكم. ما تنسوا تعملوا شير للفيديو ولايك لفاتنا's كيتشن، وتابعوا قناتي على اليوتيوب فاتنا's كيتشن نيو.